يلقبها حلف الناتو بالقفازة، إنها ياك 131 طائرة التدريب والهجوم الخفيف الأحدث في الترسانة الروسية، تنتجها شركة ياكوفليف. دخلت الخدمة عام 2010 بتصميم صغير مشابه للطائرة الإيطالية M346، تجمع بين قوة المناورة مع قمرة القيادة المتطورة. لديها قدرة على حمل العديد من الذخائر الجوية الموجهة والقنابل والصواريخ المضادة للأهداف الأرضية بحمولة كلية تصل إلى 3 أطنان. خوذتها مصممة ليوجه الطيارون الصواريخ بالنظر، ورادار متطور مشتق من رادارات الطائرات المقاتلة تمتلكها 8 دول، وتأتي بسعر $15 مليون.